أن التغييرات راح نقوم بها تغييرات عامة شاملة، إلا حاجة واحدة اللي ما تتغيرش هي الجزائر والعلاقات نتاعها مع الخارج، تبقى كيما نوفمبر. الموقف هذا نتاعنا من نوفمبر، وكنا دائما نحافظ على استقلالية القرار نتاعنا. هذا نقدر نضحي بكل التضحيات نتاعنا باش نحافظ على هذا المكسب.